تعال نتشرنق معا. ثمة حواجز تفصل المسافات، قلاع بنتها الأيام، والبقاء داخلها صراع. تضخمت الجدران وضاق المكان. ندرك ما يعني تحطيم تلك القلاع، سنهدمها. هيا لتكون البداية لآهات تخرج بتأوه متألمة، وهمهمات لجرح ألفه العذاب وسعادة حين يحاول جزء منا يقتنص الآخر. الصمت يتلبسه السبات، والأسماء تنطلق بصرخات مكتومة، وحروف الحب تنساب بين الشفتين كنسمة خفيفة تمر على المسمع. هيام هيام في بحر الاستعذاب، ذوبان بنغمة أصواتنا، نحسها آتية من عمق بعيد. تتلاحق الأنفاس تفتت البرود. فتعال تعال نتوه معا في فضاءات واسعة من مواقع حصني المنيع. مد يدك نحوي، امسكني وتعال لنتشرنق معا في ركن ما.